الا بغيتي تلوي بحال المسمن ممكن، انا لا، درتها غير بحال هكايا. انا ماشي كنعلم ولا غير اللي درت انا في نهاري، بغيتها نشاركو معكم وصافي. تبارك الله كلشي كاين اللي عارف احسن منا حنايا. بحال هو هكايا، بصح يكون رقيق وهذا راه خمر، هذا خمر ماشي ديال تاع غير كيف قلت لكم. بغيت ندير شوية نسقو بحال هكا وصافي. شتي الصداع قوات. دابا ندير واحد اخر صافي، ها هي وسيروا ان شاء الله حتى طيب ونوريكم الشكل ديالو. شتي ها هي خيتي، ها هي بورماش ولا الرفيسه، ولا كل واحد اش كيقولوا. ها هي الشكل ديالو، ما عرفت التليفون مالها فيه الضبابه ولا. المهم ها هو هذا الاخر ديالو، كنتمنى يعجبكم. ها هو شتي كنقربكم، ما عرفتش التليفون مالها ما بغاش تبان ليا حتى حاجة. شتي هذا الضبابه، شتيها ها هي ولا مازال سخون ما فهمت. المهم راه هو الاخر ديالو، كنتمنى يعجبكم الغدا ديالي. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هبط عليكم. غندير معكم واحد الكيكه سكوته ولا الكيكه كل واحد كيفاش كيسميها، سكوته بسيطة ديال جوج بيضات، جوج بيضات جوج خمارات حمرين وسكر كاس سكر صغير، عندي هذيك كاس صغير، كاس زيت، ديك دانون ما لقيتش ديال لاباني غير ديال البنان ديال درهم، وهذا وشوية من هذا شي الخل، وغنزيد الكاس ديال الماء دافي، كاس ونص من هذا نبرده. باش غندير ها هي يعني كلشي بمرة. ها هي نزيد ديك الكاس، ها هو هذا، ونزيد شوية د الملح، ها هو ياك، وندير دانون شتي ديال الدرهم، هذا ديال جوج، ماشي ديال 50 ريال، جوج دراهم ولا واحد ديال الدرهم، هو راه عبر به الماء. هذا الكاس هذا ياكو، ونديرو هكا جوج بيضات، ها هو الماء وها الزيت. انا ما كنديرش الدريجيت، كندير نيشان. وهذا الماء دافي شوية، ما بارش مو ديال الابيض، فيتنا شوية حيت الوقت باردة. ها هو الكاس، ما نديرش دابا حتى نطحن وندير هذا ونزيد له شوية، وداك الدقيق كل واحد عارف على حسب الابيض. ودابا غنطحنو غادي نرجع معاكم. ودابا راه طحنتو، شتي كيفاش ولا غنزيد في الكاس ونص ديك ديال دانون، كاس ونص ديال الماء دافي هكذا، والدقيق راه مغرب ماشي الفرص، ديك غير العادي اللي كنعجبو به الخبز. شتي هذا كل واحد يعرف، انا ما كنعبرش الدقيق، كندير بحال هكايا، داك غير الكيك عادي. مرة اخرى ندير معكم ديال الحامض، ندير معكم ديال الكراميل ان شاء الله باذن الله. تبارك الله كيفاش شاطرين. بحال هكا ندير في ديك جوج خميرات، ها هما ما كنغربلهم انا. ها هو هذا، وندير فيه هذا الخل كيطلع كيكة وكيعطيها الهشاشه لداخل. شتيها بالنسبة ليا انا كندخل الفران، عندي فران ديال الضو، كندخلها باردة ما كنسخنش. شتيها ما كنسى كاع واش كنصور انا كاع. بحال هكا شتي نخلطها مزيان. شتي هذا هنايا فيه جوج كيسان ديال الدقيق على حساب البيض، الا يكون كبير يكون صغير كيفاش. بعض المرات كدهز ليا كاع جوج كيسان ديك الكبار ديال العصير. ها شتي ها هو الكيكه عادية ما فيه حتى حاجة وساهله وبسيطة. انا كملت في ديك جوج كيسان صافي، نضربها مزيان باش تطلع ليا هنايا عاد. شتيها بحال هكا ديال الضو غير البال. شتيها بحال هكا. هاكا عليا. وشوفي البنات راه كنكمل بالكوتشاره مازال ما شفت هذاك ديالو ديال المسكوته كيضرب بيه وكنت. ما علينا ندير معكم هذه حنايا. المهم حاجة بسيطة وصافي. شتيها شتي القوام كيفاش كيجيها، ما قاصحة ما جارية ما حتى حاجة. شتي كتجي زوينة تبارك الله ما شاء الله وسهلة ما فيه بزاف. هذيك الكاس ديال الماء اللي بغى يعوضو بالعصير ديال الليمون ولا ديال الحامض ولا الحليب. انا كان هاد الساعة هادي درت شي غير الماء، كنديرو اصلا فيه الماء. مرة هادي ديال جوج بيضات. هذا شتيها راه كطلع يدنا بحال هكا باش تمشينا بحال هكا. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله ما شاء الله كيفاش هادشي راه ما فرص. تنشدي خنشه انا نوريهم هذاك الدقيق اللي كندير انا. هذا اصلا الناس كيديروا بزاف الفرص ديال الحلويات. لا المهم كنديرو مرات مرات، ولكن هذا اللي موجود عندي دابا. شتي هكا دابا غندخلها الفران، غندخلها حتى طيب ان شاء الله ونرجع نشوف الشكل ديالها كي دايرة. ها هي السكوته شتيها اللي طيبات اللي خلطت معكم. ودابا غنديرو هنا نقلبها الله ما تلصق. لا لا ما تلصقاش. شتي تبارك الله. ودابا غنديرها بحال هكايا. شتيها زوينة تبارك الله، حمرات زوينة. انا ماني مزوقه نخليها فوق، غنقطع تشوفوا الداخل ديالها يا ربي تجي زوينة. هكايا نعطيكم واحد الطريف شوفوا قرب الكاميرا شيشة تبارك الله. شتيها زوينة شتيها. ها هي اللي بغى يزوقها يزوقها، ديري غير كل واحد زواق اللي بغا. انا ماني باغي نديرها هكا. يلا السلام عليكم.